السلام عليكم ورحمة الله. عربيد، العربيد بسبب لنا حرجات مع الناس، ما هو بضرش. عربيد داخل جوا دار طابق ثاني ثالث، والله ما انا عارف، حكولي بعرفش بالضبط شو. المهم فبقوا بدهم يقتلوه، بفكروه حية. وهينا رايحين ننقذ العربيد ان شاء الله، بنلحقه ونشوف شو وضعه. اسمع، انا عند بنك القدس على يميني بالضبط. انت لا لا كمل لقدام، تلاقي البنك العربي عندك بالشمال. طيب بعدين تيجي جنب البنك العربي بالضبط على الشمال في نزله، انزلها. طب خليك شوي. من عند البنك بدي اروح الف الجزيرة معناته، صح؟ بدك تلف الجزيرة. استنى خليك مع الخط شوي. يلا. وي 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 وي. يلا أمن السيارة. السلام عليكم. شو جاي يسوي العربيد عندكم؟ مرحبا. شو اسمك انت؟ ايش اسمك؟ زيت؟ زيت ولا زيت؟ زيت. يا شو جايب على العمارة العربية؟ السلام عليكم. كيف الحال؟ سلامات. سلامات. ايش هذه تحية ولا ايش؟ هذا لا مش حية. ولا؟ هذا عربيد صغير لكن بيشبه الاسود. اول شيء بدر بالك هو. بيشبه الخبيث، بس هذا عربيد غير سام. غير سام، ايوه. لا لا غير سام، صغير بس هذا بس. متر ونص فيها. اذا لا بيجيش متر ونص، متر وشوي. شايف صغير بس. هذا جاي من الباب هذا. في باب غير برضه. جاي وهيك مش عارف يطلع. يلا. عربيت. شايف مصنعه؟ خطر خطر. شايف جمال. عربيت. تعال. شوف كيف بيهجم. شايف؟ هاي عض البوط، بس بعض بسويش شيء. خلص بعض البوط. شايف؟ زي الكوبرا بسوي. هاي اسنانه، هاي اسنانه، ايوه. يا ضيي، طبعا هجم هجم عليك. بده يهجم عليك بقى. عربيد. اما عن جد هذا متحول جديد اسود. لسه مالوش يعني. ايوه خلص. جاي مصغرة لسه هذا متحول، يمكن مالوش شهر اسود ولا هو كله مش اسود. على المتر و20 بتحول اسود. كيف بصير يعمل حركات عشان يروح طلع، عشان يفلت. حركات زي ايش؟ عشان يفلت، من هون بصير يلف حاله، طلع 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 طلع. شايف؟ طلع طلع كيف بصير يسرع. فيش معنا شيء في السيارة. في عندكم علبة شيء؟ مش عارف، في كرتون. لا بطلع منها. شباب احجام. كرتون صغيرة. هاي كرتون. بس تكون تسكر منيح. طلع شايف شو. لو عض شو بصير فيه يعني؟ ولا شيء. لو عض واحد شو بصير؟ عادي، لكن خليه يجرب. لا حبيبي، خافش على مسؤوليتي. لا شكرا. هلا شو بتسوي فيهم انت هدول؟ ولا شيء، بفلته محل بعيد. ما بتقتله يعني؟ لا لا بقتلوش، حرام قتله، ولا مفيد للبيئة ولا الطبيعة ولا للإنسان. والله ما بتقتلوش؟ لا لا أقسم بالله يا زلمة، أنا بقتله، أنا ما بقتلش حياة يا سمين، بقتل العربية، أعطوني تب. في له زيت؟ وهو تمارين. لا لا لا، هذا داخل بالغلط. تكون هون قريبة يعني؟ الشرط ما اكيد في.